خاصكم تعرفوا بان المغاربه وصلوا واحد المنسوب كبير ديال فقدان الثقه. تقول لهم النقابات تيقول لك واش من النقابات انت، كتقول لهم الاحزاب تيقول لك واش من الاحزاب، كتقول لي الجمعيات تيقول لك واش من الجمعيات، كتقول لي الصحافه تيقول واش الصحافه الصفراء وتمشي بيع الوراق وتمشي كذا. الدوله الاداره والو الاداره الرشوه الخواط كذا الى اخره، الانتخابات كذا كذا، الملفات في المحكمه حق راه تيحاكموا اللي بغاو اللي فيه بغاو فيه الخدمه. يعني اصبحنا امام واحد الواقع خطير جدا، خطير جدا لا يجب ان يستمر. راه مصداقيه المؤسسات وهيبه المؤسسات راه رهينه بضخ واحد جرعات كبيره ديال الامل باطلاق سراح ديال الصحفيين وديال المعتقلين وديال محاكمات المفسدين ونصوص المال العام وناهبي المال العام والقطع مع الفساد ومع الرشوه. راه 50 مليار ديال الدرهم سنويا، 50 مليار ديال الدرهم سنويا كتمشي في مجال الصفقات العموميه. 5% من الناتج الداخلي الخام تكلفه الفساد في البلاد. عندنا مناطق في الحوز ما عندها ما تشرب، ما عندها سبيطارات، ما عندها مدارس. عنده ولد الا عض دوير على القربه خصو شحال باش يوصل للسبيطار. عندنا الاداره فيها البيروقراطيه، فيها الفساد. عندنا منتخبين، واحد العدد ديال المنتخبين المسؤولين في هذه الجهه ملي كتسمعوهم كيهضروا كتقول قلبهم على الوطن وعلى البلاد. انما يستعملون الوطنيه لمراكمه الارباح ومراكمه الثروه. انهم مشكلون خطر على الوطن، لذلك يجب ان يكفوا عن الحديث عن الوطن والمصلحه العليا للوطن. هؤلاء مجموعه منهم راكموا ثروات مشبوهه على المغرب اليوم امام مفترق الطرق، يا اما ان يقطع مع الفساد والرشوه والافلات من العقاب، يا اما وهذا عدم القطع مع الفساد والرشوه واستمرار كذا شجعات محمد مبدع يتراس للمؤسسه اللجنه. ما قالش راه غادي نتعقب ولا راه ماشي مشكل، لا. شوفوا الجرعه والشجاعه فين وصلت. ومنين جاتوا هذه الجرعه والشجاعه؟ راه جاتوا هذه الجرعه والشجاعه لانه كاين سياده الافلات من العقاب. ولذلك بكل جرأة وبكل وقاحة ترشح باش يمثل المغاربة في واحد المؤسسة اللي غيدوز منها قوانين ديال حقوق الإنسان، ديال حقوق المرأة، غدوز منها الميزانية ديال هذيك الوزارات كاملين. غيلقى راسو واحد النهار جالس مع رئيس المنتدب ديال المجلس على السلطة القضائية، غيلقى راسو جالس حدا وزير العدل، غيلقى راسو رئيس الحكومة. هذه راه معضلة كبيرة في البلاد. نخليو السماسرية ونصوص المال العام يتحمل المسؤوليات العموميه. راه مشكل كبير في البلاد، راه خطر على البلاد، راه ماشي خطر علينا حنا كجمعيه. حنا كجمعيه كنديروا الدور ديالنا والرساله ديالنا كنأديوها، ورانا سولتوا هاد اعضاء الجمعيه حتى حاجه ما مشات لهم، حتى حاجه ما ضاعت لهم. بالعكس نؤدي ضريبه في هذا الشيء، نتحمل العديد من المخاطر، نتحمل العديد من المصاعب والمتاعب اللي البعض كتعرفوها والبعض ما كتعرفوهاش. ورغم ذلك مصممون على اداء رسالتنا بدون مزايده. حنا ما كنزيدوا على البلاد وما كنزيدوا على التحد، بكل موضوعيه نطرح القضايا والملفات بكل موضوعيه. على السلطه القضائيه ان تتحمل المسؤوليه، ماشي وقت ما تحنا في شي صحافي وشي واحد كتب تدوينه نعطيوه 3 سنين ولا 4 سنين ونهبطوه ديالو ونغبروا يشقف، وقت ما تعلق الامر بالمفسدين ونصوص المال العام يبقاو تيدوروا في المحاكم 5 سنين و10 سنين و15 عام